حيلة عبقرية بالشوكولاتة لازم الكل يعرفها، كيكة شوكولاتة ولا أسهل بطعم خرافي. نبدأ بإضافة 150 غرام شوكولاتة بالحليب إلى 3 أكواب من الأرز أثناء الطهي، ونحرك جيداً حتى تذوب. ننقل الخليط إلى الخلاط، نضيف كوب سكر، 200 ملل ماء، و3 بيضات كاملة، ونخلط جيداً حتى يصبح القوام ناعماً. نفرغ الخليط في وعاء كبير، نضيف 80 ملل زيت نباتي ونخلط، ثم نضيف ملعقة كبيرة baking powder ونمزج بلطف. نصب الخليط في قالب مدهون بالزبدة ومرشوش بالدقيق، ندخله فرناً مسخناً مسبقاً على 180 درجة مئوية شرطة مائلة 350 فهرنهايت لمدة 40 دقيقة. تحضير صوص الشوكولاتة: في مقلاة نضيف 395 غرام حليب مكثف محلى، ملعقة كبيرة زبدة، 80 غرام شوكولاتة بالحليب. نحرك على نار هادئة، ثم نضيف 200 غرام كريمة طبخ ونخلط حتى يصبح الصوص ناعما ولامعا. بعد نضج الكيكة نغطيها بصوص الشوكولاتة الغني. الوصفة جاهزة للتقديم. نلتقي في وصفة جديدة، bye bye.